هاد السيدة هادي بغينا نردو عليها، كتسميها مغربية وعندها القناة سميتها الحكومة. بغيت نرد عليها نشوف شنو باغي تقول. موضوع ديال الفلسطيني واللي اتهم ياه. انه سب المغرب وسب المغاربه. ملي جا المغرب راه مظلوم. ما علينا، سب المغرب، قذف المغرب. قول لي دابا المغاربة ظلموا فلسطين؟ خلات لي واحد التعليق، قالت لي: اختي حكومه، تكلمي في الموضوع ديال الفلسطينيين اللي دايرين عليه هجوم وتكوني انت اول قناة تدافع عليه. انت غادي تكوني هي كلبه بحالك بحال هذيك اللي مزوجه. بس سمعوا القصه، بنته هاجمها واحد مغربي، يعني في المغرب. او لا هي مسخوطه. في نظركم واش بغيتوها تبقى ساكته ما تقول له والو؟ علاش؟ ياك ما تزعطي. و bien sûr الاب. الله ينزل عليك النعله في هاد العواشير. عادي. ما كتبانيش انت بنت الاصل وتجيك الغير على بلادك وتجيك الغير. ولكن هذه كتبقى هضره اخرى. وماشي مغربية قح اللي كنا كنعرفوا. اخرى من بعد وانا غادي نعطي فيها الراي ديالي. باينة فيك انت واقيلا انا ذهب شي زبالة شي خبيزه شي. يعني باش نكونوا واضحين. كملي الكلبة باش نسمعوك اش باغي تقولي. فاش كنا انا وقيلا مشى لي ال réseau، تقلت عليا. ها انت بديتي كتخربقي، ها انت بديتي كتخربقي، راه كون كتقولي الحق ما غاديش. قنوات الصراحه، شوفوا هاد القنوات. سير الله ينزل عليك النعله. تقارنيش بين المغرب وفلسطين كثير، انا مش البنت سب بالعكس، احنا متطورين عنكم بكثير اشياء. هاد الكيدار سبها. كتدخل شعبان في رمضان. مش انا قاعد في دار ابوك. السيد تعرض للظلم ومسكين وماشي. انت دخل عليك والله ما حشمتي. قولي المغرب احسن من فلسطين فين كانت؟ ولا تعيش مع ناس ما عارفش عدوك مين فيهم، انا ما حشمتي ما راعيتي. رحل، شكون انت اللي غادي ترحلو من المغرب؟ واش ايوا زيدي كملي الكلبة، هاي كملي. الفلسطيني واخا ما كنعرفوش انا بعدا. راكي مزعوطه يا المسخوطه. الصراحة نقول لك مرحبا بك في المغرب، راك خدام بعرق كتافك. راكي مزعوطه يا المسخوطه يا الصقعه. راكم خدامين عليه نتوما ياك، وحنا في المغرب ما عندناش. كيفاش؟ ما فهمتش انا هاد القضية. تخدم تاكل، ما تخدمش تموت بالجوع. ما راكي 36 مليون مغربي. ولا للظلم و كلهم رديتيهم الظلامه، راه انتي وهذاك الكلب ديال فلسطين وهذيك مراته اللي مزوج بها في راسكم نتوما الدغل، في راسكم شي حاجة. عندك حتى انت تهضري وتهضري بلسان المغاربة كاملين، لا انت دابا كتهضري غير بوحدك، المغاربة ما متفقينش معاك. المغاربة قالوا داكشي اللي بغا يقولوا وباقي عندنا ما يتقال على هاد فلسطيني. ولكن دابا المبارك سعيد وكل عام وانتم بالف. تنساوناش دعمونا بال like و subscribe، partager مع الاصدقاء ديالكم، دعمونا جزاكم الله خيرا. هذا الفيديو بغيت يكون يوصل جميع المغاربة يردوا على هاد خيتنا هذه اللي سميتها الحكومة، وجزاكم الله خيرا. بغيتكم تردوا عليها كاملين بكلمه واحدة واتحدوا بعضياتنا، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. رمضان مبارك سعيد وكل عام وانتم بالف.